رمضان بلش وبداخلك نية صافية إنه هيدا الشهر حيكون غير وإنت جاهزة، رغم إنه في بداخلك خوف ما تتكرر سيناريوهات السنة الماضية واللي قبلها، ضغط، قلة النوم، الانهيارات العاطفية، الانهيار قبل الإفطار. ولكن براسك أنت عندك الإرادة والسنة حتكون غير. خليني أقول لك شغلة، السنة حندخل أنا وياكي رمضان غير. السنة الهدف رح يكون ليس قمع المشاعر وليس الاعتماد على الإرادة. السنة رح نعتمد على فهم مشاعرنا وفهم أسباب انفجاراتنا حتى نقدر نمضي رمضان كله بسكينة، مش أول أسبوع منه. رح كون معك خلال شهر رمضان من خلال ال stories ومن خلال هود ال reels حتى نمشي خطوة بخطوة تيكون أهنأ رمضان وأحلى رمضان رح يمر عليكي، لأنه عن جد رح يعلمك السكينة بدل ما إنه ياخدها منك. شعارنا تنظيم الذات وليس جلد الذات.